السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اليوم جبت لكم فيديو جديد ديال هاد الجيبه كلوش، كتجي كلوش في التحت وبهاد لاستيك. ان شاء الله نوري لكم الطريقة ديال الفصاله والطريقة ديال الخياطة والطريقة ديال هاد ديال لاستيك باحترافيه ان شاء الله. بالنسبة لل métrage كنحتاجو في هاد الكلوش، يعني كتاخذوا الطول ديالكم ديال الصايه كتضربوها في جوج، la longueur ديالكم ديال la jupe كتضربوها في جوج وكتزيدوا ليها 10 سنتيم. بالنسبة للطريقة ديالنا ديال الفصاله راه جد سهلة ولا الخياطة. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للطريقة ديال الفصاله على بركة الله. دابا بعد ما وريتكم يعني كتهزوا دورتكم في البسه مقسومة على 4 زائد سنتيم، ها هي هنا كنطلعوا يعني في الاول راه درت لكم 5 سنتيم ما بايناش بحال دابا، هذا هي هنا مسدودة au pli، كديروا 5 سنتيم ديالكم يا 5 حتى ل 10، حنا غادي نديرو غير 5 سنتيم. كنهزو دوره البسه نقسمو على 4 زائد سنتيم، ها هي كنجيو لهاد المنتصف كنقسمو على 2 وكنجيو كندوروها كنجيو لهنا كناخدو الطول ديالنا. انتبهوا مزيان، ها الطول ديالكم ديال الجيبه كتزيدوا ليه العرض ديال لاستيك اللي بغيتو، كل واحد واش كيبغي في لاستيك. كان هاد لاستيك هو العرض ديالو 3 سنتيم، الا عندكم بحال هذا 3 سنتيم يعني 3 في 3 هي 6، الا عندكم جوج يعني ديك جوج مضروبة في جوج يعني هي 4، عندكم سنتيم اللي ديروا سنتيم كتخدموا يعني دائما نضرب في جوج. كتاخذوا الطول ديالكم وكتزيدوا ليه la valeur ديالكم ديال لاستيك، يعني بحال دابا حنا عندنا هنا شحال عندنا تقريبا 95. حنا بالنسبة لينا جات صغيرة، حنا غادي نستغلوا هذه الجهة، ها هو هنا غادي نزيدوه ونديروا فيه العبار ديالنا ديال لاستيك، غادي نهزو بحال سمطه وغادي ندخلوا فيها لاستيك باش يجينا الطول مقاد. هذا هو اللي درنا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله نشد لكم الطول ديالكم مثلا، يعني كتاخذوا الطول ديالكم ديال الجيبه كتزيدوا له عرض لاستيك ضرب في جوج. بحال دابا حنا خرجت لينا هنا في المثال كل واحد شنو غادي يخرج ليه 95، ها 95. كنجيو من هنايا انتبهوا مزيان، ها هي كتجي هنا بحال زاوية قائمة، هذه كتجي بحال زاوية قائمة. ها هي كتشوفوا نتوما العرض، بغيتوا هذا العرض بغيتوها حتى لهنا راه كديروها مكروشيه بزاف، ها هي بغيتوها كاع مكروشيه راه كتجيبوها حتى لهنا، ولكن هذا العبار اللي عندكم هنا هو باش غادي تمشيو. بحال دابا هكا هو العبار دابا جا لينا هو هذا صافي، كنجيو هكا الا بغيناها مكلوشيه. دابا غادي ندوزو ان شاء الله لان انا صورت مع مزيانه. دابا غادي نجيو ان شاء الله ونقطعوها. هو درت لكم كلوشيه، كل واحد اللي كيعجبو كلوش راه كيديرو، ما عجبوش راه كيدير غير شوية. وغادي البلاصة اللي شاطت لينا غادي، لان الثوب هي عندها الطول متر وجوج، يعني حنا غادي نزيدو ليها هذاك الطرف غادي نديرو ليها ان شاء الله في لاستيك. وهي الجيبه ديالنا بحال ما 5 دقائق قصيرة نتقدم ليها. ها هي الجيبه ديالنا عريضة. دابا غادي الباندا ديال لاستيك دابا غادي ناخذ هاد السميته غادي نزيدوها باش يكون لنا الطول ان شاء الله مقاد معاها. كنشوفوا هاد العرض، يعني غادي ناخذوا العرض ديالنا ديال هاد الصايه هذه في حالات الا ما عندكمش الثوب يعني باش تكملوا عليه، باش كناخذوا هاد الجيبه ديالنا اللي في السما، ها هي كنشوفوا هاد العرض ديالها ديال السمطه هو هذا. غنجيب الطباشير، ها هو العرض ديالنا ديال هاد الجيبه ديال السمطه صافي. كنشوفوا حنا بغينا 3 سنتيم على 3 هي شحال؟ هي 6، وكنزيدو 2 سنتيم ديال الخياطة كنقطعو. هنا غادي يكون فيه ان شاء الله السنتوره فيها ها هي دابا قديناها. دابا ان شاء الله راه غادي ندير معكم ان شاء الله الخياطة ديالها. كنتمنى يعجبكم ان شاء الله الطريقة ديال الفصاله. كندوزو ان شاء الله غادي ندوزو ان شاء الله المونتاج ديال هاد الصايه سهلة جدا، يعني وحده ان شاء الله. دابا غادي ندوزو les côtés يعني الجناب غادي نخيطوهم هما الاولانيين على بركة الله. كنقبل الخيط ان شاء الله نشعلو الماكينة ديالنا على بركة الله. بالنسبة للمبتدئات يعني بحال هكا كتنبلو ولا كتمشيو على سنتيم ديالكم بحال شي الصباط. بعد ما سالينا هادي كندوزو الجهة الثانيه، كنديرو rythme، كنزيرو الخياطه، كنجيو لهاد الجهة الاخرى هي تمام مزيان. دابا غادي ندوزو ان شاء الله نلصقوا ليها داك البوندا ديال لاستيك في الفوق، يعني بعد ما خيطناها هي كيف جات كتجي عريضة ولكن غادي نجمعها لاستيك باش كتبان. يعني خيطنا هاد الجهة هاد الجوانب les côtés. بعد ما خيطنا la jupe ديالنا الجوانب ديالها ها هما راه قاديناهم، راه وريت لكم الطريقة راه ساهله، كتنبلوا هاد الجهة وهاد الجهة. دابا غادي ندوزو ان شاء الله المهم هو لاستيك. كما الخيط ديال الجوانب راه ساهله، هي وحده ان شاء الله تقدر ديرها في المبتدئات. كديروا سنتيم ديالكم كتخيطوا هاد الجنب. دابا نتقبلوا ان شاء الله لاستيك باحترافيه، يعني غادي نوريكم لاستيك. ها هو لاستيك غادي نديروا ليه ان شاء الله. كيفاش غادي تعرفوا العبار ديالكم؟ كتاخذوا الصايه ديالكم هذه la jupe كديروها على 4 كما ها هي، باش كتعرفوا القياس اللي غادي يقدكم في لاستيك. كناخذوا لاستيك ديالنا على 2 ها هو، وكنخلو سنتيم ديالنا ديال الخياطة ها هو الثوب على 4 لاستيك على 2. هذا هو العبار اللي كناخذو، ها هو العبار ديالو. كنخلو 1 سنتيم ونص، مفهوم؟ بعد ما قادينا لاستيك وعرفنا العبار ديالو القياس ديالو. دابا غادي ندوزو للطريقة ديال الخياطة. هنا ديك البلاصة ديال لاستيك، ديك البنده ديال لاستيك اللي خاصنا في الطول يعني زدناها. تقدروا نتوما ديروها من لاستيك الا عندكم الثوب، ولكن هذه كتجي زوينة. هزيناها هي راه وريت لكم كيفاش قطعناها وخيطناها هي هذه. دابا غادي نجيو ان شاء الله نبداو معكم على بركة الله. كناخذوا دابا انتبهوا مزيان، كناخذوا هاد السمطه هي هذه، يعني في الجهة اللي هنا مسدودة هنايا هنا قبلي كنحطوها على هذه. انتبهوا مزيان، كنجيبوا لاستيك ديالنا هاهي حطيناها على هنايا، كنجيبوا لاستيك بحال هكا وكنطويو عليه هكا. انتبهوا مزيان، شفتوا كيفاش درت ليه؟ عندنا مطوي، حطينا العبار ديالنا هو هذا وهزينا لاستيك ها هو. انتبهوا مزيان، ها هو لاستيك حطينا عاود في هنايا. غادي نجو وغادي نخيطو. انتبهوا مزيان، يعني حطينا هادي ها هي باش نعاود لكم مزيان لان اكثر ما غاديش تفهمها. حطينا هادي، حطينا واحد ثاني، جبنا حطينا لاستيك ديالنا هنايا ها هو، وحطينا على هادي، خلينا داك السنتيم اللي غادي نخيطو وحطينا فوقو هادي. كنجيو ان شاء الله عفوا كنخيطوها مزيان. بعد ما خيطناها باش نقص 2 3 ها هو. بعد ما خيطنا ها هو وريت لكم الكيفية كيفاش درنا ليها. شفتي دابا كي ولا حليناه ها هو لاستيك. دابا اشنو كنديرو؟ كنجيو من هنايا نوريكم طريقه بطريقة. ها هي هذه هي الطريقة المضبوطه. كنجيو دابا كنديرو ليه بحال هكا. تابو مزيان، وحنا غاديين مع لاستيك ديالنا حتى كنقادو. هذه هي الباندا ديالنا وكتجي هذاك ديالها كيجي زوين. حتى كنكملوها كنقادو مزيان لاستيك. اما كديروا ليها بحال هكا كتخيطوها، ما كتخيطوها مباشرة على الجيبه ديالكم ولا السروال. انا درت لكم هذه باش تفهموا مزيان، بحال درت لكم درس ديال هاد لاستيك هكا باش كنصايبوا لاستيك ديالنا كيجي مزيان. كاين فيه بزاف ديال المراحل، هذا كاين بزاف ديال الطرق. انا فضلت درت لكم هاد الطريقة، وحنا غاديين ان شاء الله نساليوها وهنا معكم. ها هي قربنا نساليوها، يعني الطريقة راه وريتها لكم. تقدروا ديروها في بونطالون ولا la jupe. هنا دابا ديال لاستيك هي هكا كتجي، شتيها. هنا ان شاء الله يعجبكم الدرس، هذه كتجي زوينة. دابا غادي نجيو ان شاء الله نلصقوها في la jupe ديالنا على بركة الله. كنجيو كنلصقو دابا، كنشوفو ديك البلاصة فاش كاينه ديك الخياطة، هي هذه الخياطة على coupe هذه داك السنتيم ديالنا كنحافظوا عليه صافي. حنا كنلصقوها مع الصايه قبل الخيط. السنتيم ديالكم كتحافظوا عليه هو، وكتمشيو كامل حتى كدور لكم الصايه بحال هكا. هي كتلصقوها بحال هكا. غنلصقوها ان شاء الله ونرجع معكم. بعد ما قدينا لاستيك ديالنا هو كيفاش جا، نتمنى يعجبكم. الطريقة راه درتها لكم باحتراف، يعني سهلة جدا. ودوزنا هنا ال surjet والطول ديال la jupe غادي نديرو ليه غير surjet رقيق. ونتمنى ان شاء الله تعجبكم هاد la jupe، هاد évasée. وما تنساوش الاشتراك في القناة وشي تعليق زوين وتبارطاجوها مع الاصدقاء. احبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.